الممثل المصري الشهير محمد إمام ووالده الزعيم عادل إمام. الممثل الشهير روبرت دينيرو ووالده السير روبرت هنري دينيرو. الممثل الشهير آل باتشينو ووالده سال باتشينو. عراب السينما مارلون براندو ووالده السير مارلون براندو الكبير. براد بيت ووالده ويليام ألفن بيت. سكوت إيستوود ووالده كلينت إيستوود. جوش برولين ووالده جيمس برولين. مايكل دوغلاس ووالده كيرك دوغلاس. كييفر ساذرلاند ووالده دونالد ساذرلاند. توم كروز ووالده توماس مابذر الثالث. جوني ديب ووالده جون كريستوفر ديب. ليوناردو دي كابريو ووالده جورج دي كابريو. نيكولاس كاج ووالده أوغست كوبولا وعمه المخرج الشهير فرانسيس فورد كوبولا. أنتوني هوكنز ووالده ريتشارد آرثر هوكنز. سيلفستر ستالون ووالده فرانك ستالون. جيم كاري ووالده يوجين كاري. ميل جيبسون ووالده هاتون جيبسون. جورج كلوني ووالده الصحفي الأمريكي نيك كلوني. بن ستيلر ووالده جيري ستيلر. بن أفلك ووالده تيموثي بايرز أفلك. أرنولد شوارزينيجر ووالده جوستاف شوارزينيجر. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك بالقناة وتفعيل جرس الإشعارات ليصلك كل جديد.